يا جماعه، ازيكم عاملين ايه؟ النهارده رجعت لكم فيديو جديد. فيديو النهارده هنتكلم على اننا هنلعب لعبه جديده، واللعبه دي اسمها ذا بيبي ان يلو. بس هي يعني في ناس كتير بيقولوا انها رعب، بس انا طبعا بحب الرعب جدا، فخلينا بقى نشوف اللعبه دي. فانا حملتها طبعا على الجوال، فخلينا بقى نشوف اللعبه دي هتكون ايه. استنى بس اروح اجيب الجوال من اوضتي. طبعا عندنا هنا بقى جوالات، فانا بقى بدل الجوالات هاخد بقى اللي هي الايبادات. فين الايبادات؟ ايوه، خد بقى الايباد ده. تمام ماشي، خدنا الجوال. خلينا بقى نروح على هناك. هنروح على الأوضة بقى عشان نلعب، نشوف اللعبة. استنوا بس هحملها وبعدين بقى هنشوف بقى هي هتكون عبارة عن ايه. و ذا بيبي انيالو معرفش يعني ايه بقى. ممكن تكون البيبي الاصفر ولا حاجة. دي مضحكة جدا برضو، بس يلا خلينا بقى نشوف اللعبة هتكون حلوة ولا لا. يا جماعة حملت اللعبة، ودلوقتي بقى هنشوف هل هي هتكون حلوة ولا لأ. تعالوا بقى خلينا نقعد على الكرسي كده اهوت ونلعب بقى. خلينا نشوف اللعبة. يلا بقى تعالوا نشوف. يا جماعة هي دي بداية اللعبة، بس شكلها غريب برضو بداية اللعبة. خلينا بقى نشوف هل هي هتكون حلوة ولا لأ. أول حاجة بيقولي welcome to the baby Anelo. بيقولي have you played the game بوفور. اوكي، هقول يس وخلاص، مش لازم. اهم حاجه ان احنا استغفر الله. the back kid from the beginning. بس انا مش عارفه يعني ايه بس بالظبط. بس يلا خلينا نشوف بقى. بس هي بتحمل اللعبه هي، بس ما مش فاهم، هتلاقيها هتتاخر ولا حاجه. بس يلا مش مهم، اهم حاجه ان احنا نبدا اللعبه وخلاص، مش اهم حاجه. بس هي بتبدا. هو ده شكلها مكتوب ذا بيبي ان يلو، بس ايه البتاع اللي هنا ده؟ مش لازم، هتلاقي عنكبوت ولا حاجة. المهم حاجة بتحمل اهي. اصبروا قليلا. بس بيقولوا انها 3 ادوار. استنى، اعلان. مفيش اي حاجة حصلت لانه طلع لي اعلان بالغلط يعني. المهم يلا بقى نتك بليز هير تو ستارت. يلا بقى نتك اوف نايت. هو ده الطفل، بيقولوا انها مربية اطفال ولا حاجة. المهم ايه ده؟ الله، البيت الجميل ده، بس لونه اصفر كده. لونه اصفر ليه؟ استغفر الله. ما شاء الله عليك. بص لي كده يالا، ابعد عني. لابس قفازات ليه ده؟ المهم شكلك عامل كده ايه؟ بص لي كده ايه يا ابو مناخير؟ اسكت، ما امسكه. عامل كده ليه؟ ايه اللزقه اللي في رجلك دي؟ ايه البتاع اللي في رجلك ده؟ get out from اوكي. بيقول لي اني اعمل فيه ايه؟ اعمل فيك ايه؟ استغفر الله. حطه هنا يعني ولا اعمل ايه؟ انا هحطك في الفرن. هحطك في الفرن على فكرة، ده فرن على فكرة صح؟ هرميك. سلام عليكم بقى. شكلك غريب اوي، بتبص لي كده ايه؟ اقفل عليك. سلام. بسم الله الرحمن الرحيم. انت بتضحك؟ الله، ده بيضحك. استغفر الله، هتلاقيه مجنون ولا حاجة. المهم انت عايز ايه؟ انت ايه الصور الغريبة دي؟ بتاع ده بتضحك عليا؟ يالا حد يضحك وهو يدخل الفرن. طب اقعد بقى هنا لو سمحت بعد اذنك. بيقول لي اكلك ايه؟ اخد كوبايه وارميها عليك عشان بقى تستاهل تضحك. ها ها هاي، ازعل بقى براحتك. انا مالي بيك. تلاجة ايه؟ كيلو ايه ده؟ تاخد جبنه؟ خد جبنه. بسم الله الرحمن الرحيم. ايه ده؟ العين دي؟ العين دي. بسم الله الرحمن الرحيم. خلاص خد جبنه، انا مالي بيك. امال اكلك ايه يعني؟ انت عايز ايه؟ عيط. استغفر الله، شكلي لو عملت حاجه فيه كده هياكلني ولا حاجه. المهم هي دي البتاعه اللي انت عايزها. خلاص كلها اهو. كل ده بس عشان الله. الزباله دي ايه ده؟ الزباله دي بتشفط ولا ايه؟ استغفر الله، وايه اللي بيحصل ده؟ معرفش ايه اللي بيحصل بالظبط، بس يلا. المهم انت عايز ايه؟ القرف ده ريحتك تقرف.
الله يقرفك. يا معرفش انا وانا مربية اطفال معرفش اكون ام ازاي. يا الله يقرفك، ريحته تقرف تقرف. هي دي الحفوضة بتاعتك. ايه ده راح فين؟ ايه القطة السودا دي؟ ايه الصوت ده؟ الحمام ده؟ انت دخلت الحمام ولا ايه؟ انت فين يالا؟ راح في انهي داهية ده؟ يكون اتبلع ولا حاجة. انت رحت فين لو سمحت؟ يعني انت طلعت برا الشباك؟ انت رحت فين؟ هتلاقي لما قفلت ده. ايه ده؟ انت ايه اللي جابك هنا وانت بتعرف تمشي؟ طب بتخليني ازفتك واشيلك واعمل كل ده ليه؟ ما تعمل لنفسك. ايه اللي جابك هنا؟ ايه اللي جابك هنا لما ارمي الحفوضه دي؟ تعال اقعد هنا والا قسما بالله لا اطلع من اللعبه وهرميك في الزباله. اسكت بقى. انت عايز تتقتل على فكره. مش عارفه ادخل الفرن ما تتحركش من مكانك. انا شايفاك على فكره. حط لك الحفوضه وتتخمد. مش عايز اشوف وشك. استغفر الله. يا كانت ريحتك كانت ريحتك جيس. الله يقرفك. المهم بيقولي تيك بيبي تو بيد، يعني اوديك الحمام قصدي اسمه ده السرير. تمام يلا خش بقى. هي دي اوضتك؟ هي ليه الحاجات كلها صفرة كده؟ استغفر الله. اهو ده انا اهو مرميك. كده ليه؟ يلا بص لي كده ليه؟ كده ايه ده؟ بص لي كده ليه؟ السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. بصي كده ليه؟ بيقول لي from the store book and sit down. اقرأ لك قصة اسمها قصة على فكرة. تمام. هي دي قصة اسمها The Prince and the Cat. طيب ماشي. يعني الملك والقطة. تمام خلينا نشوفها. طب ايه ده بقى؟ انا هستفاد ايه يعني؟ هقرأ معاك يعني ولا هو انا اللي بقرأ؟ طب هقفل السبيكر ده لو سمحتي. انا هقرأ لك القصة بنفسي. انا هقرأها لك بنفسي. يلا بقى نقرأ. مستعدين؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ النهارده هقرأ لكم قصة اسمها The Prince and the Cat. يعني الملك والقطة او الحاجة. انه كان في هنا واحدة صغنطوطة كده نايمة شبهك وفي قطة كده ازعجتها. معرفش عملت لها ايه بالليل وهي صحيت من صوتها مش عارفة اقول ايه بصراحة. المهم وبعدين القطة دي ودته عند حديقة كده فيها نافورة وهي كانت مبسوطة. هي دي ولد ولا بنت؟ المهم وبعدين بقى الطفل ده كان قاعد بيبوظ الدنيا وبيضربها ومعرفش ايه، والقطة كانت زعلانة منه وخايفة ومعرفش ايه. فبس توتة توتة خلصت الحدوتة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بس هو ده. السلام عليكم. انت نمت؟ السلام عليكم. الحمد لله رب العالمين. ايه في الباب؟ ايه ده واحنا في عيد الاضحى ولا ايه؟ ايه التاج ده؟ ايه ده الباب ده؟ ايه الباب ده؟ ايه ده؟ دي غسالة. اوكي احنا عندنا غسالات في البيت. ايه الصوت ده؟ مفيش القطط السودة دي. ايه ده الكرتونة دي كمان؟ لا عافل لو سمحت. السلام عليكم. ايه ده؟ ايه الباب ده؟ ذكي مش لاقي. انا في لغز. لوكت خلاص مقفول بقى. خلينا قاعدين في حالنا. حاسة الصورة دي في حاجة. لما نروح هناك برضو القطة. هقفلها بقى خلاص. بيقولوا watch TV on the save يعني انام يعني ولا ايه؟ بيقولوا اتفرج على التي في وانام وانا بتفرج. تمام ماشي يا سيدي. بس ايه ده؟ ثواني وانا اقدر اهرب؟ انا ده فعلا لوكيت معرفش انا قاعدة في الفيلا دي ازاي والشقة دي ولا دي. لوكيت كلهم مقفولين. ده سنسير في الدور 24.
اوكي مقفول. طب انا اطلع منين بقى؟ ان شاء الله انا عايزه اطلع، مش عايزه اقعد مع البيبي السخيف ده. اصل ما نقفل بقى الباب ونروح بقى ننام بدل ما يزعجنا تاني. يلا بسم الله الرحمن الرحيم. لما ننام بقى ما اعرفش التلفزيون اللي لونه اصفر ده. ايه ده؟ انت لحقت؟ استغفر الله، ده لسه داخل عليك من شويه. ايه ده البتاع ده؟ شيل البتاع. انا لسه داخله عليك من شويه. ايه اللي صحاك دلوقتي؟ استغفر الله. ايه ده؟ مين اللي فتح الباب؟ مش انا كنت قافله عليه؟ مين اللي فتح الباب؟ وراح فين ده؟ انت رحت فين؟ هتقعد بقى تقلبنا وتمشينا وتودينا وتخلينا؟ انا مش عارفه اقول ايه، لا يكونش هنا ولا حاجه. تدخلك جوه الغساله. انت رحت فين؟ راح فين ده؟ انت اللي بيجيبك في اي مكان. انت نزلت ازاي؟ لو سمحت انا مش عايزه اشيلك، ولو عملت الحركه دي تاني بصيت فين؟ لو عملت الحركه دي تاني انا بقى هوريك شغلي بقى معاك. المهم انا سايبه الباب ده ليه؟ المهم انا هدخلك جوه الغساله تعالى بقى، تعالى لي بقى، دخلك جوه هنا. يا سلام. شكله مضحك قوي. سلام بقى يا حبيبي. انا مبسوط. جاله دوران. تستاهل. شوف انا عامله ازاي. بس اهم حاجه ان انت بتضحك برضه، مش عايزاك تضحك في حياتك. شكل عينه بس. المهم ضحكت كيوت. طب بتعيط ليه؟ انت كنت بتضحك. correct please كود. ايه الكود ده؟ ايه ده؟ ايه القطه دي؟ طب اجيب لك الخرفان ده، اجيب لك الخرفان. اتفضل. انت بترميها في وشي. بس انت بقى انت عايز تنضرب فكرة صح؟ ارميها بقى هنا. احطها فين؟ ارميها في الزبالة. مين دي اصلا؟ طب عايز العنوب ده؟ ايه ده؟ دي مش القطة دي نفس اللي هنا؟ بس هي نفسها بالظبط. خلاص يمكن عايزها وخلاص. المهم واحد لك. مبسوط؟ اكيد مبسوط يا ابني. يلا باي، تصبح على خير بقى. انا عايزه اشخر. ايه ده؟ مين اللي فتح الباب؟ هو بيفتحه ازاي ده؟ ان شاء الله ما قمتش من مكانك حد. المهم ايه ده؟ ايه ده؟ ايه اللي في الصورة ده؟ استغفر، ايه اللي بيحصل ده؟ احنا عايشين فين؟ تزريبة. المهم انا هنام خلاص. يا بقى تصبحوا على خير يا جماعة الخير. معرفش التلفزيون الاصفر ده استفاد بيه ايه؟ كل حاجة صفر في البيت، معرفش ايه اللي بيحصل. خلينا نايمين بقى. اوكي نايت 2. يعني بيقول لي الليفل التاني او اليوم التاني. تمام. يلا نبدأ. انا مش مفروض ان هو هنا الباب المببب. اوكي مش انا كنت ايه ده؟ بصير كده ليه ده؟ ايه اللي جابك هنا؟ مش انا كنت قاعدة هنا. انت جيت تنام جنبي ولا ايه؟ يا عسول يا كيوتي، انت مش عارف تنام لوحدك. تمام. ايه اللزقة اللي في رجلك دي؟ انت اتعورت ولا حاجة؟ سلامتك. مش هحطه هنا. تعالى بقى هنا. البيت. لا ما تزعلش. انا اسفة. لا ده انا عورته في حياتي. المهم نحطه كده. اروح اجيب لك الاكل. سلام. اروح اجيب له قبل ما ياكلني ولا حاجة. اجيب له. ايه ده؟ مين اللي قفلها؟ ايه ده؟ فين الببرونة؟ لو كده انت عايز تنضرب على فكرة صح؟ انت عايز تنضرب. ادي البتاع دي. عايز اديها لك في وشك. اديها له فين؟ انت رحت فين؟ هحط الكوباية هنا بس. يا لهوي انا عامل ايه دلوقتي؟ فين الببرونة؟ انا ايه ده يا ربي؟ ايه ده يا لهوي؟ بتاع دي وسعي
والساعة ايه ده؟ البيبرات بتاعتك راحت فين؟ انا قاعد بقى بايظ الدنيا. ايه اللي حاططها هنا؟ اوبن ايه؟ يعني اول ما لقيتها تقول لي اوبن ولا مش اوبن. تعالى ايه؟ خلاص بقى متعصبش. يا ريحتك تقرف. نروح بقى ارجع الحاجات اللي انا عملتها دي. التلاجة هي كمان. استغفر الله العظيم يا رب. تعشمتني في حياتي، مش عايزة اعيش معاك ابدا. ريحتك تقرف. متعملش بقى زي المرة اللي فاتت تقعد لي على السجادة. انا بقى من هنا ريحتك يا. يلا بقى مستحيل اقعد معاك تاني. ايه ده؟ الحفاضة بقت بتمشي ولا ايه؟ انت رايحة فين؟ لا انا مش هقعد العب بقى، انا مش فاضية على فكرة، مش فاضيالك. تعالي بقى تعالي بتاع ده. رحت فين؟ خطوتها ايه؟ يا بنتي بقى استني بقى، انا مش ناقصاكي. راحت فين؟ ايه ده؟ انت فتحتي الباب المقفول ازاي؟ ايه ده؟ تعالي لي بقى احسن. تستاهلي كل ده، تستاهلي كل اجرارك. خليها بس نمشي. احنا بقى استكشفها بعدين بقى. بقى قبل ما تصحى دي اول مرة اشوف حفاضة فيها عين وانت زعلان مني. انا اسفة. تعالى بقى تعالى نام، اقرا لك القصة وتنام. ايه ده؟ بسم الله الرحمن الرحيم. برضه انت بتروح هناك؟ انت عايز تعمل ايه؟ لا عليك. تعالى بقى، انت كنت بتضحك من شوية، ايه اللي حصل لك؟ انا غلطانة، انا زهقني في عشتي. The prince and the rabbit. اهي الرابت اهي، لو عايزها اهي هديها لك اهي عشان ما تزعلش اهي. بس يلا بقى اقرا لك القصة. تمام. بس البتاع ده يلا انا اقرا لك. كان في ارنوب صغنطوط كده زي اللي معاك ده، وكان في البنت دي اللي كانت في ذا برنس اند ذا كات. كانت بتبص لها بصه غريبه وعينها كانت حمرا وبايظه كده وما اعرفش اي حاجه. المهم وبعدها كانت ايه ده؟ انت بترمي مين اللي رماها اصلا، انا ولا هو؟ بس المستحيل. طب معاك ايه؟ ده كان عايز برضو البتاع دي الأرنوب، بس أنا اديتهوله في أقرب وقت. بنكمل بقى. اوكي. والبنت دي كانت بتجري وراه وهو كان بيجري برضو عشان كان خايف منها جدا. تاني حاجة كان في عيون حمرا هناك كده هوت، وهي كانت خايفة قوي فهربت. فبس هي دي القصة. السلام عليكم. نمت زفت الحمد لله رب العالمين. يا رب بقى ما يصحنيش. ما اروح بقى. ايه ده؟ بس دقيقة مش فاتح ليه؟ يا ربي كنت عايزة اشوف حاجة قبل ما اطلع برضه. ما اشوف بقى الأوضة الغريبة دي. ايه الرسومات الغريبة دي؟ دي القطة وده الخروف. يا ايه ده؟ كسر طب الباب فتح. لا دي بقى الأوضة اللي المفروض ننام فيها بس ما ينفعش بقى. المهم ايه ده؟ هو ايه الحاجات دي؟ استغفر الله قلبي وصل. المهم ننام بقى. ده تعبت في اليوم ده جدا، يعني كل شويه بقى اكله، بعدين ازفته، وبعدين احط له الحفوضه، وبعدين انيمه. ايه الحياه دي؟ كل يوم هقعد اعمل كده بقى ولا ايه؟ مين اللي بيرن؟ ايه ده؟ ايه اللي جاب الارنوب هنا؟ بس ايه اللي بيحصل ده؟ يا بس انت اسكت، طلع من اوضته. لا بقى ده كده زودتوها بقى. طيب ماشي افتح. مفيش حد. مش دي بتاعت التوست؟ احنا عندنا زيها في البيت. طب خلاص ماشي. حطها فين بقى؟ بيقول لي حطها على التيبل. تمام، حطها على الترابيزه وهنام بقى. السلام عليكم.
بس فين الأرنوب؟ هو الأرنوب ده هو راح فين؟ المهم يلا ننام بقى. يوم كان متعب جدا، بس ما فيش حد بيجيب حاجة كده في الوقت المتأخر ده. المهم يلا 3 بقالنا 3 أيام معاه. ده أنا حتى اتشليت من 3 أيام. بليز يلا. بيشلني والله. ايه ده؟ مفيش حاجة. ايه ده؟ امال فين البتاع اللي حطيتها امبارح؟ هتلاقيه فاتحها وانا نايمة وخلاص. اهي التوستر اهي. تمام، لما اروق على ذوقي كده اهوت واعمل لي توست بقى. اول حاجة نجيب بقى الخبز ده ونحطه هنا، بس انا حطيته غلط على فكرة. نحطه كده. تحط ازاي ده؟ في انت. تمام. نفتح بقى التلاجة دي ونجيب بقى اجيب ايوه اللانشونز. الله، لانشون مدخن. ليه لذيذ. ازاي دي؟ انا عايزه احطها. احطها في ميك اب. طب اعمل ايه؟ طب دي بس عايزة افتح البتاع دي عشان احط التوست فيها. فين التوست اللي كان هنا؟ البتاع ده فيه ايه بقى؟ ميك توست. ورا فيه ايه؟ يا لانشونية انتي. تعالي كده اهوت. بس احطها ازاي دي بقى؟ بريد تويرا. المفروض اخد طبق الاول. لا بقى تزودتوها. تعالى انت كمان. حطها في فرن يعني ولا فين بس؟ واول حاجه نحط الجبنه. ماشي. طب دقيقه بس. دي توست. جيب الجبنه. تتحط. هو السندوتش ده مش راضي يتعمل لي. لو سمحتوا بقى انا زهقت. هنا حط الجبنه هنا معاه. جبنه اكبر مني. يا جماعه طلع في الاخر ان انا اتفرج على التي في. استغفر الله العظيم يا رب. اوف بقى. انا ملحقتش اتهنى حتى. طب بتعيط ليه؟ بتعيط ليه؟ طب ماشي يا سيدي، جايلك اهو. نعم، عايز ايه بقى؟ اطلع برا؟ طب خلاص ماشي براحتك. تمام. نطلع بقى نروح بقى نعمل التوست بتاعنا. في الاخر طلع كده اهوت ان انا بقى ما عملتش توست. انا نسيت بقى الحاجات دي. يا بس خلينا بقى نرمي الحاجات في الزبالة. اول حاجة بقى نجيب التوست ونحطه هنا. نجيب بقى اي حاجة احنا عايزينها. ممكن نجيب بقى لانشون. نحط بقى كده اهوت. يا سلام، شكل السندوتش هيكون لذيذ. نحط بقى جبنة. سلام، شكله هيكون لذيذ جدا. نحط بقى طماطم، توميتوز، ونحط معاها بقى بصلاية تروق على الروق كده. بس مش عايزة بصل خلاص. طيب ناخد بقى خيار مخلل احلى. ناخد بقى خلاص. نحط جبنة اخر حاجة. لا ولا نحط ده كمان اكبر سندوتش في العالم. نعيد بقى الكلام اللي احنا عملناه.
تمام تمام تمام، حلوة جدا. تمام خلصنا بقى. هاي ما نقفل بقى البتاع ده بالتوست. بقى شايفين السندوتش كبير ازاي؟ هاكل كل ده ان شاء الله عليا. اللي حصل ده؟ ايه ده ايه ده ايه اللي حصل ده؟ ايه ده طلعت لعبة رعب فعلا. ايه ده اللعبة بتعلق كده ليه؟ ايه ده؟ ايه اللي حصل؟ انا هقفل الباب ده بسرعة. Feed the baby you monster. Feed me. أكلك ده انت مستحقش زي ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ البتاع ده؟ ايه ده؟ البصل هنا. مش انا كنت حاطه في التلاجة؟ البصل هنا. استغفر الله. ايه ده ايه ده؟ لاوي feed me. بيقول لي feed me. بس التلاجة عاملة كده ليه؟ انا فين؟ انا فين يا زفيت انتوا؟ خلاص خلينا ندخل. بسم الله الرحمن الرحيم. التلاجة عاملة كده ليه؟ يلا نديلك بقى. يا رب يحصل شيء. يا لهوي. لا افتح الباب. ايه ده؟ الفتح بتاع دي في قبو ولا ايه؟ التلاجة بقت اماكن ولا ايه ده؟ نعمل ايه دلوقتي؟ ايه ده بقى؟ انا اروح فين ولا فين؟ ايه ده المكان ده؟ اروح فين؟ المكان ده؟ ايه الباب ده؟ هو الباب بقى فيه تلاجة؟ هي دي شقتنا؟ هي دي شقتنا؟ ده شقتنا؟ بس دي مش شقتنا. 10 هي اللي شقتنا. انا شفت 9 وكان لوكت. بس اللي شغله التلاجة بقت باب ولا ايه اللي بيحصل ده؟ التلاجة بقت باب. الباب بقى جوه تلاجة. بس لوكت ايه؟ كان مفتوح من شوية. عامل كده ليه ده؟ انت عامل كده ليه؟ عامل كده ليه؟ بتعصب ليه؟ خلاص خد اهو. بيقول لي توك ده بيبي توتل. طيب مش هقولك بسرعة كل حاجة. هقولك بسرعة كل حاجة. تعالى. ايه ده؟ يا لهوي يا جماعة، يلا نطلع من اللعبة دي. ايه ده؟ لا انت هتبص كده؟ ايه اللي عندي؟ ايه ده؟ مش انا امك يا سيدي؟ ايه ده؟ ايه الالعاب دي؟ وسع. ايه القرف ده؟ ايه ده؟ طب بص كده. ايه ده؟ افتكرت صحيح. لازم اروح الاوضه دي. كان فيها بتاع كده ببرون. وسع يلا. ايوه دي. رحت فين؟ بسرعه خد الالعاب دي. ايه ده؟ اللعبه دي غريبه اوي. ايه ده؟ شكلك غريب. لو يلا جري كده. الحمد لله نام. ايه ده؟ الحمد لله نام. اكسر كل الزجاج اللي فيه. نام. الحمد لله انا نام. مش صحيك بقى. روح بقى على الأوضة. لا المكان ده. انت روح فين؟ ايه ده البتاع ده؟ انت عايز ايه؟ اي ايه ده؟ انا كنت في حلم ولا بتخيل ولا ايه؟ لا ده ايه ده؟ بسم الله عليك يعني. الباب مقفول لا انا هطلع من الأوضة. السلام عليكم بقى. بيقول لي still baby. اقرأ لك قصة. انت متستحقش. لا انا اتحبست في الأوضة دي. لا الغريب ده شكله غريب. لو كان عندي النوع دي كنت انا هطلع من البيت
واسيبها. ده امال فين الارنوب؟ ايه ده المكان ده؟ امال فين الارنوب؟ خلاص هقعد. ما تزعل. اجيب لك بس الخروف. خد. ايه ده عينه عامله كده ليه؟ ده القطه هي كمان عامله كده ليه دي؟ الحاجات الغريبه دي. هقرأ له بس وخلاص عشان ما يزعلش. يلا بس جدا هقفل بس كده. كان في نونة كده، وعينها كانت حمراء، وكان في كتاب جنبها او كنبة او كده، وكانت في الليل. وكان في كده عين حمراء ووش كده، والخروف كان زعلان قوي وخايف. ومعرفش ايه اللي حصل. كان في كده هوت حاجة كلت الخروف، ولا لسان ده ولا ايه ده، معرفش. وبعدين ايه ده؟ لا ايه ده؟ ايه ده؟ لا اللعبة دي في حاجة. لا ايه ده؟ لا إيه اللي طالع من الحيطة ده؟ كده هي دي تكون نهاية الفيديو. ما تنسوش تعملوا لنا اشتراك واللايك، وتفعلوا زر الجرس عشان يوصل لكم كل جديد. فبس كده، معاكم سما. وبس كده. يا مريم يا ملك، تعالوا يا مريم ساعديني. في ايه يا سما؟ انت بتنادينا ليه؟ تعالوا الحقوني، انا لعبت لعبة رعب وانا عيطت من كتر اللعبة المخيفة دي. طب هاتي العبها، انا مش بخاف من الحاجات دي. لا ما تلعبهاش، انت هتترعبي اكتر مني كمان. فبس كده. مشاهدة ممتعة لينا وليكم واصحاب القلوب الضعيفة. ما تتفرجوش على الفيديو ده، والقلوبهم قوية يتفرجوا على الفيديو ده، لانكم هتترعبوا جدا. فبس كده، مشاهدة ممتعة لينا وليكم. فبس منا اشتراك واللايك. فبس كده، باي.